السلام عليكم ورحمة الله. معكم شيف سارة وسكان متخصصة في الطبخ التركي. الوغ اليوم جبت لكم اون روسيت تيبيكمون ترك، كيما يقولوا بالتركية ونمرة باش يلدز وزمان باش لا يلم تبسي كبابا يا باجا يا بيرابير يا باجاز. راني نقول لكم باللي رايح ندير لكم تبسي كبابا، يعني حمرحي، كباب حمرحي اللي هو جاي في سنيوة. يعني le traduire c'est un peu bizarre mais en turc tepsi kebaba, voilà c'est le terme تاعو. هنا عندي انا اللحم مرحي، حم تاع بقري، جي شوازي اللحم تاع بقري هبره كيما راكم قاعدين تشوفوا. راني قاعده نقص فيه فينمون، نقص فيه دي ترونش ومن بعد رايحه نقصو بالموس. رايح يولي شغل لحم مرحي وهو مقصوص بالموس، يعني رايحه نقصو اون بوتي مورسو كيما يديروه الاتراك، ولكن انا جو بوسيت با هذيك لاج اللي يقولوا لها بالتركيه ساتور. ساتور كيما حنايا نقولوا ساتور. فوالا انا رايحه نقصو اون بوتي مورسو ونزيد في اللحم بيان سور البصل والثوم والمعدنوس. دوك نوري لكم والمعدنوس اوسي فيه طماطم، اوسي فيه طماطم حب وطماطم كونسونطري والفلفل الكحل، ونخلطوهم مع بعضهم. ما نحطوش فيه البيض، ما نحطوش فيه البيض ونخلطوهم ونحطوهم في الفور على 180 درجه. بعد كيما يطيب نروحو ناكومبانيوه بالروز كيما راكم قاعدين تشوفوا. راني قاعده نقص فيه بالطريقه هذه، يعني حتى يولي اللحم مرحي هكذا. فوالا انا نكمل نقصه بالطريقه هذه ومن بعد نرجعوا للتتبيل. الوغ لهنايا رايحه نوري لكم لا فاصون اللي رحيت بها اللحم بالموس. الوغ رايحه ندير عليكم شويه حس مي اسيي دو فوار لا ميثود. بون في تركيا ما يديروش كيما هكذا، في تركيا عندهم ساطر، صوان ساطر اللي هو يجي هكذا ويديروا به هكذا كاريمون هكذا، مي وانما هذا ندير به، انا ندير به كيما هكا هكذا بلا ميثود هذه. يعني صدقوني رايح يمد بنا خير من تجيبوه عند البوشي وانتم اللي ترحيوهم. انا جو دي كونساي كيما نقولوا زعما باغ اكزومبل اللحم رايحين ترحيوه في لو روبو، جو سوي كونتر. مي باغ كونتر الى عندكم موس ماضي كيما هذا دونك ديروا لا ميثود هذه، والى عندكم موس ساتور هذاك تاع الترك اونكور ميو. الوغ هكذا بهذه الطريقه. Bittiyartık. O zaman bakın gördüğünüz gibi كيما راكم شفتوا هنا كملنا. شوفوا اللحم كيفاش راهو مرحي هكذا. فوالا شوفوا يعني فريمون اللحم هذا راح يطيب مع لي زيبيس مع الخضر اللي قلت لكم عليها. شوفوا انا جو بريفير حاجه في الدار سيرتو صيف الماشينات هذوك تاع البوشيه هذوك، انا جلي كونفيونس با تاع البوشي. هاوليكم كيما راكم قاعدين تشوفوا درك لتتبيل اللحم. الوغ كيما شفتوا اللحم بقري، انا نحب نستعمل اللحم بقري باسكو نحب نبدل شويه. تحبوا ديروا باللحم غنمي وتحطوا فيه شويه شحمه باه يخرج فيه هذيك الزيت هذاك. لكن باردون راحت لي الهضره. لكن انا وانما نحط فيه الزبده بوغ دها شوكليزت لي، يعني كيما يقولوا باه يزيد فيه البنه. اللحم لازمت له معدنوس درت ربطه، درت
الفلفل الحلو الاحمر مقصوص فينمون، درت طماطم فريشكا والبصل كيما راكم قاعدين تشوفوا هكذا. بصله كامله كبيره، باسكو قد ما تكثروا البصل قد ما الماكله تجي بنينه. بون هذه سي تيوري معروفه. والفلفل الكحل بون ما نكثرش باسكو بناتي رايحين ياكلوا معايا. ونخلط. ما حطيتش الفلفل العكري، هذاك البهار تاع الفلفل العكري، باسكو عندي ديجا فلفل عكري طازه، يعني فريشكا فريش. بون هنا يا جماعه انا ما حملتش، انتقدوني، رايحه نخلط اللحم بيدي كيما قالت لي وحده في لاشين يوتيوب تاعي، خلطي يا اخي انتي اللي تاكليها. وزيد البنه اون بليس كي تخلطوا باليد وطيح البركه. الثوم دوك نديرو ما نسيتوش. بون لهنايا انا وعلاه حبيت نخلط بيدي باه نعصر الماء هذاك لو دو فيجيتاسيون هذاك. بون عبالي ما حطيتش وسي اللحم باسكو انا جو ليتيليزون ديرنيي، باسكو كيما انا نحطو في ليتيليزاسيون هذه، باسكو اني قاعده ندخل في الليغوم كاع مع بعضاهم. لو دو فيجيتاسيون رايح يخرج في اللحم، ولو دو فيجيتاسيون يعني الماء تاع الخضر رايح يزيد يمد بنه هائله. فوالا فوالا. جو في écraser لاي دركا. بون بلا ميثود هادي الوغ. لهنايا رايحه ندير الثوم ونقصو، زدت فيه الملح باه ما يزلقليش. فوالا. او طاح كاع. لهنايا كلش رايح يذوب مع بعضه. يفو ازين يعني بيزيم ساري مسامز ازي يرسنوز بوشي كيلبه، يعني راكم قاعدين vous écrasez l'ail de cette façon et vous allez couper aussi de cette façon. Voilà. Voilà. Bon, بناتي نايضين اليوم كيديروا الحاس. معليش je partage avec vous le bruit de mes enfants. Voilà. إلا ما تحبوش ديروا لا فاصون هذه vous le râpez carrément. Mais أنا je fais ce que j'ai appris. Voilà. درك هذا نحطو لهنا. Alors, je le mets ici. ونجيب الطبسي. أنا هذا il est ancien. ونستعملو uniquement للحم مرحي. Voilà, c'est une méthode turque. بسم الله. نديرو الزيت. هنا ما درناش البيض، ما درناش الشابلور، ما درناش يعني. عليه. بون انا حليت لابواط وندير من لابواط كاريمون. فوالا. فوالا انا ندير هكذا. صدقوني الطماطم كونسونطري رايحه تبن، رايحه تمد بنه هايله، باسكو ميم من الفوق رايحه نحط اللحم مرحي. هذه الخلطه اللي شفناها مع بعضنا. تكونوا ديجا مشعلين لو فور تاعكم من قبل. بهذا الشكل رايحه تجيكم كباب تركي هايل هايل هايل. عندهم بزاف الوصفات تاع الكباب ترك. طبسي كبابه، هذا طبسي كبابه كيما راكم قاعدين
تشوفوا. فوالا نزيد نكمل نخلط هذه. كيما حطينا فيها الثوم. فوالا بسم الله. ونحطوا الخلطه هذه هكذا. لا ومن بعد اللحم ملحي هذا دوك يشرب، يولي يعني لا كونتيتي تاعو صغيره مش كبيره بهذا الشكل، يعني يشرب. فوالا شفتوا لو فيجيتاسيون هاوليكم. هذا كون يزيد شوي الماء يولي فوق بزاف، ستادير يخرج، ستادير اللحم يفا بيردغ لا فالور نتاعو كيما حطينا فيه الملح. مالغري حطيت نسبه صغيره برك في الملح في الثوم. فوالا كيما راكم قاعدين تشوفوا. هذا on va l'accompagner avec du riz يعني بيلافياننتا. يعني الوصفات سهله وتاع الصيف، سيرتو هذه تاع الصيف وتاع العيد الكبير. راني سبقت لي زيفينمون. نعطيكم دي زيدي وانتم بون. انا انتم تحب ديروا بالدجاج ولا بالدانت، انا ما ناكلش لا دانت، جو بريفير نديرو باللحم كاريمون. باه فريمون الوصفات الكلاسيك هذه اللي درتها لكم توصل لكم جوسكا لا ديرنيير ايتاب ان شاء الله. الوغ دقيقه برك راهي تعيط لي بنتي. الوغ فوالا رانا كملناه. درك واش رايحين نديرو؟ رايحه نقصو. بون بنتي ما عرفتش تشعل لا تيلي، سي بور سا عيطت لي. رحت شعلت لهم لا تيلي باه يتفرجوا. الوغ رايحين نقصوه بالشكل هذا كيما قلت لكم. نديروه نطيبوه نديروه يعني ناكلوه مع الرز والبطاطا مقليه، يعني سي ان ريبا كومبلي. الوغ هنا واش رايحين نديرو؟ انا هنا رايحه نزينو. الوغ ندير هكذا هكذا. هما في تركيا عندهم الفلفل الحلو الرقيق، دونك يجي المنظر بوكو بلو بو. مي ولكن مال هنايا كون كاين فلفل حلو رقيق هذاك هو الحار عندنا حنا لهنا. الوغ رايحين نديرو هكذا ونزيدو شويه هكذا، يعني نسيي ننوع ونزيدو نحطو البصل. بون هذا ما تقولوش رايحه نطيشو، رايحه نديرو سلطه. الوغ رايحين ننوعو لو بلا، نديرو له هكذا. شوفوا هذيك الالوان شحال شابه. بون تي نتخلصوا منك نحطوك لهنا. شوفوا الوغ هكذا نديرو. فوالا نورمالمون سي بون هكذا. ونروحو درك على لاصوص اللي نصبوها الفوق. اكيد قاعدين تقولوا واش كاين فوق الطبسي هذا. هنا رايح ندير النعناع الناشف مع une cuillère ولا quelques cuillères une cuillère 2 cuillères تاع. بون هنا انا قاعده نستعمل فتاة الجزائر. نديرو شويه ملح باسكو لي با كونسونطري، وانما الا عندكم كينغ توم هذيك يتباع في الاسواق الجزائريه. برك انا جي با انكور في شوبينغ تاعي لو مارشي تاعي في السوبرات، ماشي شوبينغ شوبينغ تاع لاليمونطاسيون جينيرال جو فو دير. الوغ ونزيدو هالكويس تاع الماء ونحركو حتى اون فا ديلوي لا طوماط كونسونطري، يعني دوماطه صالصه سودا اتشالون.
نحلوا لا طوماط كونسونطري في الماء. يعني اني درت لكم افيك توت سي زيتاب. دوك من بعد نروح نوجد لو فور راني شعلته، نقليو البطاطا ابخي، ولا ندير لكم جوست ان بتي شونتيون داك تاع لاسيت باسكو البطاطا كي نقليها من بعد في الليل ما نقدروش ناكلوها. Alors je vais vous faire une petite vidéo juste derrière la vidéo هذه، juste après la vidéo هذه je veux dire. Voilà. هكذا ونحطوها فوق الطبسي هذا. sinon je crois que je vais ajouter de l'eau. المهم نتوما راكم قاعدين تشوفوا في لا ميثود. مازالت ما تحلت شويه، نزيد لها الماء ونزيد نعاود نرجع لكم. الوغ راني زدت لها الماء، هانيكم، ونصبوه الفوق ونزيدو شويه زيت باه ما تحرقش. من هنا نصب شويه زيت زيتون. فوالا، يعني حنا في الدار ما عندناش اشكال تاع زيت زيتون، يعني الحمد لله ناكلوه كاع. فوالا هكذا بهذا الشكل، ونزيد لها شويه زبده. بون هنايا انا نستعمل هذه لا مارك فلوريال، صدقوني هايله في الطياب في لي غاتو، يعني نفسي انا مساعدتني صراحه. نحط هكذا. vous allez dire oh là là c'est trop gras et tout. oui c'est trop gras, oui c'est trop gras et c'est pas trop gras parce que انا ديجا خادمه باللحم بقري و دونك ما فيه شويه زيت. و لو بلا هذا il doit être بلا غريس. دونك نقدروا نديرو هاك هاك. بون هنايا انا ما نحبش نكثر بزاف الملح في لي بلا تاوعي، في لي بلا. لهنايا نغطيوه بالومنيوم اي بابي كويسون اي ابري الومنيوم، نحطوه في الفور حتى يطيب كلش مع بعضه. ومن بعد كيما تشيح لاصوص اي تو، نروحو نحيو هذوك الخطا اللي غطينا به الماكله تاعنا حنا، الاكله تاعنا، ونخليوها لا سيرفاس، يعني كيما يقولوا بالتركيه برونج لا شاجاك براز رايحه. elle va bronzer et elle va nous donner une très belle couleur. alors درك نتلاقاو من بعد ان شاء الله في ستاد فينال في لا كويسون تاعها كاريمون. فوالا مي زامي، هاوليكم تبسي كيبابا، الطبسي تاع الكباب التركي. درناها على الطريقه التركيه، كانت الطريقه تاعو بزاف سهله. دوماج ما نقدرش نهزو باسكو يليان سورسيغ دو فور. واش نقول لكم، الريحه تاعو راهي بنينه وهو بنين وشهيتكم في الجنه. ودرك واش نقول لكم بارطاجي لي فيديو ديالي اي فات ان جيم، ابونيفو ا ما شين. كان ديري زيتو كيباكن فيغورش ما كزره. سلام.